بلشت اجواء كريسماس تبين؟ ايه اكيد بلشت. حطينا ال sapin بالبيت. ليك نحن sapin بنطول شوي لنحطها لانه بنتكل على خيي، خيي كثير هيك بتعرف بياخذ وقته ليعملها فيظبطها على المضبوط يعني. اكيد، وهيدي حلو جمعة العائلة ايضا كمان لحتى تحطوا الشجرة. شوف فيليب شو عنده، فيليب شو الاوضاع عندك بالبيت وشو بعد فيها اجازه؟ اليوم في عنا movie كثير حلو رح يخبرنا عنه فيليب، وعندنا كمان كمان سوبر ماريو، عندنا هيك كمان فيديو كثير مهضوم عن ايه بطل فيليب ما كنت عارف. جوزيف كمان وفيليب. شو عنده اخبار ميلي بي؟ hi. شو في كاميرات على الكل. طيب الفيديو كثير مهضوم، خاصة لكل هلا أنا بعرف إنه الصبيان أكثر بحبوا سوبر ماريو، بس عم بيقول لي فيليب ميلي بي أو يعني كانوا قبل لحظة وكذا، وعن جد قالت لويجي لأنه اسمه تشيف سياد. لا يمكن زبطت بلا ما أقولها. مشاهدينا عندي فيديو كثير مهضوم.